تبارك الله تبارك الله تبارك الله تبارك الله تبارك الله تبارك الله. كفتة كفتة دايرين نعمل كفتة والله ما تعرف العيون الشمار جرى دايرين فيه العيون. هذا ما يسمى بالذكاء المغربي. عاش الملك، الله الوطن الملك. دق تمغي بالاداب وبالفن. هذا سيدي في الافتتاح ديال المتجر، واحد من المتاجر ديال المرجان في الصحراء المغربيه في الجنوب المغربي، بالضبط في مدينه ديال العيون. اكبر كنظن مرجان اكبر سوق تجاري في المملكه المغربيه كلها، في الدار من حيث المساحه، الدار في العيون. مزيان، ولكن شوفوا الذكاء المغربي. هاد خوتنا هادو اللي كيبيعوا اش قال لهم راسهم؟ قال لهم حنا غير بالفن غادي نديروا الخريطه كامله. هي بكل صراحه كتضحك، وفي نفس الوقت كتبين لك بانه الحمد لله الصحراء المغربيه احب من احب وكره من كره. ولكن انا بغيت نقول تبارك الله وشكرا جزيلا لهذا السيد هذا اللي فكر، او لهذا الفريق اللي فكر في هذه المساله. هذه في الريون ديال اللحوم بالمناسبه، حيت بزاف غيقول لك دايرين خريطه غير باللحم، دونك غير بالكفته، دونك هذه في الريون ديال اللحوم في المطعم في البلوتو في المركز التجاري الجديد اللي تحل في المدينه ديال العيون. دونك حتى اللي بغى يشوف الخريطه ويجي سور بلاس، تسارى ما عجبكش الدرابو على برا، شوف الخريطه في وسط المحل. بالمناسبه هذه رساله لمن يهمه الامر، الصحراء المغربيه من طنجه للقويره، بغيتي ولا كرهتي كتبقى الصحراء المغربيه، وكتبقى الخريطه كامله ومكموله بطبيعه الحال. ومحتاجينش شي حد يجي يقول لنا مغربيه ولا ماشي مغربيه، حنا عايشين فيها، كنستثمروا فيها، كنبنيو فيها، كنستافدوا من الخيرات ديالها، كنطوروا فيها، كننميو فيها، وبطبيعه الحال كنديروا فيها اكبر مركز تجاري في المملكه المغربيه. مركز تجاري اللي غتلقى فيه كل شيء، بغيتي الحليب، بغيتي العدس، بغيتي اللوبيا، بغيتي السميده، بغيتي اللي حبيتي، اللحم، بغيتي الجمل، بغيتي اللي حبيتي، كاين تما اللي حبيتي. المواد المغربيه والمواد ايضا المستورده من برا كتباع في المملكه المغربيه، بحال غتقدم من الدار البيضاء ولا من طنجه، بحال غتقدم من الجنوب المغربي ومن الصحراء المغربيه. في انتظار ان شاء الله انهم يكونوا متاجر اخرى في الجنوب المغربي، كاين المدينه ديال الداخله، كاين بوجدور، كاين متاجر اخرى يقدروا يداروا فيهم غير ديك لي ماركيت اللي كنسميهم. تحياتي وشكرا جزيلا لمول هذه الفكره هذه. شوفوا معايا، نخليكم عاوتاني تشوفوها، شوفوا معايا، شوفوا. تبارك الله تبارك الله تبارك الله تبارك الله تبارك الله تبارك الله. كفتة كفتة دايرين نعمل كفتة والله ما تعرف العيون الشمار جرى دايرين فيه العيون. خلي من صوروا الاخوان، عدلوا فيديو، شوفوا الخريطه المغربيه كامله وفيها الصحراء المغربيه باللحم المغربي بالكفته.